السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غندير الدولمه العراقية او المحشي بالبصل، وقلت غنشاركو معكم. علاش لا؟ كيف ما كتشوفوا كيجي رائع ولذيذ، ما نقول لكمش يا سلام على اللذة. غناخذ واحد 3 البصيلات غنقيهم، يكونوا كبار نيت باش تكون عندي ديك القشرة غليظة، وكنقيهم وكنقطعهم وكنوصل ديك التقطيعه للقلب ديال البصله، ما كنخرجهاش غير القلب ديال البصله، وكنحبس باش مني كيطيبوا كيتحلوا ليا وراق هكايا. وكنجيب واحد الكاسرونه ديال الماء وكنحطهم فيها هكايا على حسب الكفتة اللي عندكم، شحال المقدار ديال الكفتة، وكنردهم فوق العافية حتى كيطيبوا وكيتحلوا ليا هكا دوك الوراق ديال البصلات كيتحلوا هكا كلهم، نقدر نحلهم هكا باش نلوي فيهم الكفتة. انا راه déjà صفيتهم ودرت لهم شوية ديال الماء البارد، جاوني هنا سخان شوية. وكنبدا على بركة الله. عندي نص كيلو ديال الكفتة، الروز، الربيع، زيت الزيتون، كنخوي زيت الزيتون المقدار اللي بغيتو، التحميره ولا فلفله حمراء، عندي الابزار، سكينجبير، الملحة، وكاين اللي كيزيد دبس التمر، كاين اللي كيزيد البصله مشلضه ويزيد مطيشه مشلضه. انا ما كنبغيش ندير دبس التمر، كيحمضها، انا ما كتعجبنيش ديك الحموضة، وداكشي كيبقى اختيار، كل واحد كيدير داكشي اللي بغا. وكنخلط مزيان حتى كنخلط هادشي، هاد الخليط ديالي ينسجم مع بعضياتو، تخلط ليا الكفتة والروز. اللي بغا يدير الروز glacé كيسلقو شوية، انا درت غير الروز العادي ديال الحليب اللي درت بالزربه، هذاك كيطيب. وكنجيب المقيله ديالي ها هي كيف ما كتشوفوا، نوجد la sauce فاش غطيب ليا المحشي بالبصل ديالي. كندير مطيشه هكا la sauce، ونزيد عليها زيت الزيتون، ونزيد عليها واحد الضويمه هكايا، ونزيد عليهم واحد الكاس ديال الماء، وكنردهم فوق العافية حتى كيطيبوا ليا. كنقسم داك la sauce على جوج، وكنجيب داك la sauce غير باش نزيدو من الفوق. كنجيب ها البصله كيف ما كتشوفوا هكا الوريقات، كنبقى نجيب الكفتة كنعمرها فيها هكايا، وكنلوي وكنستف في المقله. هي كتجي ساهله، ماشي زعما صعيبة ولا شي حاجة. وكنبقى نستف في المقله ديالي دوك البصله معمره بالكفته، وحده حدا وحده حدا وحده حتى كنعمرو. غير هي من الاحسن نديرو دوك البصلات الكبار باش كيجيونا دوك الوراق كبارين هكا، ودوك القلوب بقاو ليا ديال البصله قلت ما يضيعوش، زدتهم حتى هما، وزدت داك la sauce اللي قسمت من الفوق ودخلتها للفران. خدت ليا شي نص ساعة حيت بالزربه كطيب كلشي، داكشي بالزربه الكفتة وكلشي بالزربه كيطيب. وكيف ما كتشوفوا هي كتجي هكا، وكنقدموا على الطريقة اللي بغينا، كتجي يا سلام.